اهلا بيكم في فيديو جديد على قناة يلا نتعلم سوا كروشيه. في بداية الفيديو حابة اشكركم جدا جدا على تفاعلكم على الفيديوهات اللي نزلتها الفترة الاخيرة على القناة. بجد كل تعليقاتكم فرحتني جدا واسعدتني وخلتني اتشجع وعايزة اصور وانزل فيديوهات جديدة. شكرا لكل واحدة اخدت من وقتها وكتبت لي تعليق جميل زيها. بجد ربنا يسعدكم زي ما اسعدتوني. النهاردة ان شاء الله الفيديو برضو يعجبكم وتستفادوا منه، اعملوا له بقى لايكات كتير علشان يوصل لاكبر عدد من البنات، وكمان شيروه مع اصحابكم المهتمين بشغل الكروشيه. وقبل ما ابدا فيديو النهارده عايزه ارحب بكل اللي اشتركوا جديد معايا في القناه. اهلا بيكم في قناتي المتواضعه، نورتونا. وحبايبي بقى اللي معايا من الاول، شكرا ليكم لان انتم مستحمليني ومكملين معايا الفيديوهات اللي بنزلها. اكتبولي بقى تحت في التعليقات انتم من الفنانات القدام معايا على القناه ولا لسه جداد. ولو جداد معايا على القناه ارجعوا شوفوا الفيديوهات اللي فاتت، ان شاء الله هتعجبكم. خلونا نبدأ في فيديو النهاردة. بسم الله الرحمن الرحيم. أنا هنا هشتغل بخيوط إليز كوتون جولد، ودي خيوط ستوك مش الخيط الستاندر، وهستخدم معاه إبرة رقم 3.5 مليمتر. طبعا تقدروا تستخدموا أي نوع خيط متوفر عندكم، والإبرة طبعا المناسبة لنوع الخيط. أول حاجة هعملها بسم الله الرحمن الرحيم هي الدايرة السحرية، وعملناها مع بعض كتير في فيديوهات قبل كده. وهبدأ ارتفع دلوقتي ب3 سلاسل، 1 2 3. هلف الخيط على الإبرة وجوه الدايرة السحرية هشتغل غرزة عمود. بدخل أسحب الخيط، عندي 3 حلقات، بلف واطلع من حلقتين والف واطلع من حلقتين، وهعلم أول غرزة عمود عملتها. هاجي هنا عند الحلقتين بتوع غرزة العمود واحط ماركر. بعد كده هشتغل سلسلة، هلف الخيط على الإبرة وجوه الدايرة هدخل أسحب الخيط، عندي 3 حلقات، هلف واطلع من حلقتين 2 بس واسيب حلقتين على الإبرة. هلف الخيط كمان مرة وادخل في نفس المكان واسحب الخيط، هلف واطلع من اول حلقتين يقابلوني. دلوقتي بقى عندي على الابرة 3 حلقات، هلف واطلع منهم ال3 مرة واحدة، وبكده يكون عندي 2 عمود غير مكتمل قفلتهم مع بعض. هشتغل دلوقتي سلسلة وارجع اكرر الخطوة دي تاني، 2 عمود غير مكتمل بقفلهم مع بعض، واشتغل بعديهم سلسلة. هكرر كمان مرة، ادي اول عمود غير مكتمل، تاني عمود غير مكتمل بقفلهم مع بعض واشتغل سلسلة. هكمل لحد ما يكون عندي هنا 8 مجموعات، وبكده اكون اشتغلت 8 مجموعات. المجموعة عبارة عن 2 عمود غير مكتمل بقفلهم مع بعض، ما بين كل مجموعة والتانية غرزة سلسلة. ما ننساش بعد اخر مجموعة نعمل غرزة سلسلة. هسحب دلوقتي طرف الخيط ده علشان اقفل الدايرة السحرية، وبعد ما عملنا السلسلة الأخيرة هاجي دلوقتي عشان اقفل السطر في المكان اللي احنا كنا علمناه بالماركر بداية الدور. هنزل تحت الحلقتين، اسحب الخيط واسحبه كمان من الحلقة اللي موجودة على الإبرة. هرتفع بسلسلة وعلى مسافة مناسبة هقص الخيط واسحب بقى طرف الخيط واشد، وبكده نكون خلصنا الدور الأول. دلوقتي هشتغل باللون الأبيض. هبدأ أوصل الخيط في أي فراغ من الفراغات اللي كنا بنعملها اللي هي عبارة عن سلسلة، وعند الفراغ اللي قبل السلاسل بداية الدور اللي فات هدخل الإبرة في الفراغ واسحب الخيط، كونت حلقة. بعد كده هرتفع بأول سلسلة وهعدي طرف الخيط اللي هو باللون الأبيض اللي احنا كنا وصلناه ده، علشان الحلقة الأولانية ما تبقاش فكة، بعديها من فوق الخيط أو من فوق الإبرة بالشكل ده. وبعدين أكمل السلاسل بتاعتي كده 2 3 4، يبقى أنا ارتفعت بداية الدور ب4 سلاسل، ودول بحسبهم أول غرزة عمود بلفتين معايا في السطر. بلف الخيط على الإبرة مرتين وادخل في نفس الفراغ أسحب. عندي على الإبرة 4 حلقات، بلف واطلع من حلقتين والف واطلع من حلقتين والف واطلع من حلقتين، كده عملت غرزة عمود بلفتين. هلف الخيط على الإبرة تاني مرتين وادخل في نفس المكان واعمل كمان غرزة عمود بلفتين، كده عندي تاني عمود بلفتين. بلف الخيط على الإبرة واعمل تالت عمود بلفتين، ألف الخيط على الإبرة مرتين واعمل رابع عمود بلفتين. كده بقى عندي 5 عمود بلفتين، لان احنا حسبنا السلاسل اللي في البداية اول عمود بلفتين في السطر،
بالإضافة للأربع أعمدة بلفتين اللي عملناهم يبقى الإجمالي 5 عمود بلفتين. بعد آخر عمود بطول الحلقة اللي على الإبرة كده واشيل الإبرة، واجي عند السلسلة الرابعة من السلاسل اللي كنا عملناها في بداية الدور. نخلي بالنا بدخل كده في السلسلة الرابعة، مش تحت العمود بلفتين الأولى، لأ تحت السلسلة أو جوه السلسلة الرابعة، وابدأ أسحب الحلقة اللي أنا طولتها دي واشد الخيط، وبكده أكون كونت غرزة بوب كورن. هقفل عليها ب3 سلاسل، ومش هشتغل خلاص على الأعمدة اللي جاية دي، لأ أنا هروح على طول على الفراغ اللي هو عبارة عن سلسلة. هشتغل جواه برضو 5 عمود بلفتين، بلف الخيط على الإبرة مرتين وادخل هنا جوه الفراغ، ومعايا طرف الخيط ده بالمرة كده اداريه وانا بشتغل علشان اوفر على نفسي الخيوط الكتير اللي هتعوز تتنضف في الاخر. هعمل اول عمود بلفتين، تاني عمود بلفتين، تالت عمود بلفتين، رابع عمود بلفتين، وخامس عمود بلفتين. هنا عملنا طبعا 5 أعمدة لان احنا كان عندنا بداية الدور 4 سلاسل حسبناهم عمود، لكن هنا طبعا ما فيش سلاسل خلاص، فهشتغل 5 عمود بلفتين. هنزل تحت الحلقتين لأول غرزة عمود بلفتين عملناهم من ال5 أعمدة، واسحب الحلقة اللي احنا طولناها دي واشد الخيط كويس وكون غرزة بوب كورن، واشتغل بعد منها 3 سلاسل. هكرر في الفراغ اللي بعده بنفس الطريقة، وكل فراغ يقابلني عبارة عن سلسلة بشتغل جواه 5 عمود بلفتين واكون غرزة بوب كورن، بعديها بشتغل 3 سلاسل. وبعد ما اشتغلت في كل الفراغات بنفس الطريقة هقفل دلوقتي السطر بتاعي. هنا شايفين اول غرزة بوب كورن كنا عملناها، هاجي هنا في المنتصف او عند اول سلسلة كنا عملناها من ال3 سلاسل واقفل السطر بتاعي، بنزل كده جوه السلاسل، اسحب الخيط واسحبه كمان من الحلقة اللي موجودة على الإبرة. بعديها هرتفع بسلسلة وقص الخيط، وبكده نكون خلصنا السطر التاني. وهنلاقي ان الوردة اتكونت معايا وبقى فيها 8 بتلات. تقدروا تستكفوا بكده لو حابين تستخدموا الوردة دي وتزينوا بيها اي مشروع. ولو وصلتوا معايا لحد هنا فانا عايزة افكركم باللايك، يا ترى عملتوه ولا لسه؟ وفي اخر فراغ عبارة عن 3 سلاسل هبدأ اسحب اللون الجديد علشان نبدأ بقى نكون الجوانب بتاعة المربع. سحبت الخيط وكونت حلقة، بعد كده هرتفع بسلسلة واخد شايفين طرف الخيط اللي هو باللون اللبني الطرف الجديد ده واعديه من فوق الخيط نفسه. احنا باللون الابيض عديناه من فوق الابرة، انت ممكن تعديه من فوق الابرة او تعديه من فوق الخيط الطويل اللي احنا بنشتغل بيه. انا كنت اشتغلت سلسلة، هكمل واشتغل 2 سلسلة كمان علشان يكون الاجمالي عندي 3 سلاسل. بلف الخيط على الابرة وادخل في الفراغ واعمل غرزة عمود ومش بكملها للاخر، وبدخل واعمل كمان عمود مش بكمله للاخر. كده بقى عندي 3 اعمدة مش مكتملين، بلف واطلع منهم التلاتة، وبعدين هشتغل 2 سلسلة. هشد بقى اطراف الخيط دي علشان اخدها معايا وانا بشتغل برضو اداريها تحت الغرز. هروح على طول على الفراغ اللي بعده واعمل غرزة حشو، 2 سلسلة في نفس المكان كمان غرزة حشو. يبقى احنا عملنا هنا حشو 2 سلسلة حشو، وبعدين 2 سلسلة كمان علشان اروح للفراغ اللي بعديه. يبقى كل مرة بنتقل فيها من فراغ لفراغ بعمل 2 سلسلة. هشتغل دلوقتي 3 أعمدة غير مكتملين، ادي كده 1 2 3، واقفلهم مع بعض. عندي 4 حلقات على الإبرة بلف واطلع منهم ال4 مرة واحدة. هشتغل دلوقتي 3 سلاسل علشان اكون زاوية، 1 2 3، وفي نفس المكان تاني هرجع اشتغل كمان 3 أعمدة غير مكتملين واقفلهم مع بعض. ادي 1 2 3،
عندي 4 حلقات على الإبرة، هلف واطلع منهم الأربعة مرة واحدة، وبكده نكون كونا أول زاوية معانا. طيب هروح على الفراغ اللي بعده، فلازم اعمل 2 سلسلة، واروح على الفراغ اللي بعده وارجع اكرر تاني غرزة حشو، 2 سلسلة، غرزة حشو. هنلاحظ ان بدأ يتكون عندي جوانب بتاعة المربع، ودي كانت اول زاوية عملناها. هنروح علشان نعمل الزاوية اللي بعدها، بس زي ما قلنا لازم لما بننتقل من فراغ لفراغ لازم نعمل 2 سلسلة. بعد كده هعمل 3 أعمدة غير مكتملين اقفلهم مع بعض، و3 سلاسل و3 أعمدة كمان غير مكتملين بقفلهم مع بعض علشان اكون تاني زاوية. هكرر بنفس الطريقة كده بباقي الفراغات. هلاقي ان اتكون عندي هنا الأربع جوانب بتوع المربع، واخر فراغ كنت اشتغلت فيه حشو 2 سلسلة حشو، بعديها 2 سلسلة. هلاقي عندي هنا الفراغ اللي كنا بدأنا فيه الزاوية بتاعته مش كاملة، فهكمله ازاي؟ هعمل 3 أعمدة غير مكتملين اقفلهم مع بعض، وبعدين 3 سلاسل واقفل المربع. وبنقفل السطر بتاعنا تحت الحلقتين لأول غرزة كنا عملناها اللي هي قفلنا فيها ال3 أعمدة كلهم مع بعض، وبكده تكون عندي شكل المربع. علشان اشتغل السطر الجديد فاحنا محتاجين نكون في نص الفراغ اللي احنا عملناه اللي هو بتاع الزاوية. طيب انا هفك السلاسل اللي انا عملتها دي علشان اعرف اجي بالابرة بتاعتي في نص الفراغ، ما تبقاش على الطرف كده. فهفك السلاسل دي، احنا كنا اشتغلنا 3 سلاسل، هفك منهم سلسلتين، هخلي بس سلسلة واحدة، وبعدين الف الخيط على الابرة وفي نفس المكان اللي كنا قفلنا فيه هنقفل بس بغرزة عمود، وبكده نكون كونا الزاوية الرابعة، وفي نفس الوقت الابرة والحلقة معايا هنا في منتصف الفراغ. علشان اشتغل بقى السطر الجديد من غير ما ارتفع بسلاسل، على طول هدخل جوه الفراغ اسحب الخيط، عندي حلقتين هلف واطلع منهم الاتنين، وبكده كونا غرزة حشو. بعديها اشتغل 2 سلسلة، وغرزة الحشو والاتنين سلسلة دول بحسبهم اول غرزة عمود معايا في السطر. بلف الخيط على الابرة وادخل واعمل غرزة عمود، بلف الخيط واعمل كمان غرزة عمود، وبكده اكون اشتغلت جوه الفراغ 3 اعمدة. حسبنا غرزة الحشو والاتنين سلسلة دول اول غرزة عمود بالاضافة للاتنين عمود كمان. هلف الخيط على الابرة واروح على طول على الفراغ اللي جاي اللي هو عبارة عن 2 سلسلة، واشتغل جواه 3 اعمدة علشان اكون غرزة جراني. هروح على الفراغ اللي بعده اللي هو عبارة عن 2 سلسلة اللي ما بين غرز الحشو، وهعمل برضو فيه غرزة جراني اللي هي عبارة عن 3 أعمدة في نفس المكان. الفراغ اللي بعده اللي هو برضو 2 سلسلة ده هعمل فيه غرزة جراني، وبكده يكون كل فراغ بيقابلني عبارة عن 2 سلسلة بشتغل فيه غرزة جراني. دلوقتي بقى عندي فراغ هنا ده اللي هو عبارة عن 3 سلاسل، هشتغل فيه غرزة جراني مكونة من 3 أعمدة، 3 سلاسل، 3 أعمدة كمان في نفس المكان علشان أكون كونت زاوية للسطر الجديد. وبكده نكون انتقلنا للضلع التاني للمربع. تعالوا بقى نشوف كام غرزة جراني عملناها، 1 2 3 4 5، يبقى كل جنب بيبقى فيه 5 غرزة جراني. بعدين 3 سلاسل، الجنب ده برضو هيكون فيه 5، هعد من اول هنا 1، هعمل هنا 2 3 4 وهنا 5. هنا هيكون فيه الزاوية بشتغلها مربع جراني، 3 سلاسل مربع جراني. هكمل لحد ما اوصل للنهاية، وتعالوا نعمل مع بعض اخر زاوية في المربع. وده شكل المربع بعد ما خلصته بنفس الطريقة. وهنا عند الجنب الرابع والاخير اشتغلت 4 جراني، فاضل لي واحدة كمان جراني هشتغلها في اول فراغ كنت اشتغلت فيه مربع جراني. فهدخل هنا جوه الفراغ علشان اكون الزاوية الرابعة، فهشتغل 3 اعمدة، وبعدين علشان اقفل السطر بتاعي واكون الزاوية الرابعة مفروض ان احنا بنشتغل 3 سلاسل، وبعدين نقفل بمنزلقة في السلسلة التانية من السلاسل اللي كنا بنرتفع بيها بعد غرزة الحشو.
دي الحشو وبعدين السلسلة، وفي التانية هدخل فيها اسحب الخيط واسحبه كمان من الحلقة اللي موجودة على الابرة، وارتفع بسلسلة واقص الخيط. طب لو انتوا حابين تكبروا السطر فهنقفل السطر بنفس الطريقة اللي احنا قفلنا بيها في السطر اللي فات، لكن انا هنا خلاص مش محتاجة اني اشتغل سطر كمان. علشان كده انا نهيت السطر بتاعي ب3 سلاسل وقفلت بمنزلقة في السلسلة التانية. دلوقتي بقى هداري كل الخيوط الزيادة دي بإبرة التنظيف تحت الغرز. طبعا احنا كنا دارينا جزء وهنداري برضو الجزء اللي باقي ونقص الخيوط الزيادة. وده شكل المربع بتاعي بعد ما داريت كل الخيوط. تعالوا نشوف المقاس بتاعه قد ايه عشان لو حابين تكبروه اكتر من كده. ده طوله معايا 8.5 سنتي، والقطر بتاع المربع 11 سنتي. شكل الوحدة حلو جدا، تقدروا تستخدموها في مشاريع كتير. اتمنى ان انتوا تكونوا استفدتوا من فيديو النهاردة وعجبكم. لو طبقتوه معايا لأي مشروع ابعتولي تطبيقاتكم على جروب الفيسبوك او على الانستجرام اللي دايما بسيب لكم الرابط بتاعه تحت في صندوق الوصف. ولو لسه ما عملتوش لايك للفيديو ده فانا محتاجة تشجيعكم ان انتوا تعملوا لايك وشير كتير علشان يوصل لأكبر عدد من البنات. يلا تشجعوا واشتغلوا معايا الوحدة الجميلة دي، واستنوا فيديو تشبيك الوحدات يوم التلات الساعة 5 بتوقيت مصر ان شاء الله. وفي نهاية الفيديو حابة اشكر كل حبايبي اللي كملوا معايا الفيديو للنهاية. اشوفكم ان شاء الله في فيديو جديد، مع السلامة.